السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم غادي ندير لا كوريكسيون ديال لا سيري نيميرو 4 ديال لي فونكسيون. بالنسبه للاكزرسيس 1 على لي ديفيزور دان نومبر. في الاكزرسيس 1 مطلوب منا اننا نكتبوا اون بروسيدور كي افيش لي ديفيزور دان اونتي بوزيتيف ريسو اون ارغيومون. يعني خصنا نكتبوا واحد البروسيدور اللي في الارغيومون ديالها ان اونتي بوزيتيف. وشنو خصها تافيشينا؟ خصها تافيشينا لي ديفيزور ديال داك لونتي بوزيتيف. دونك ناخذ داك لونتي بوزيتيف نعطيوه ان مثلا. كيفاش غنعرفوا لي ديفيزور دان اونتيي بوزيتيف؟ فرضا واحد ام صغيره، نقولوا بان ام est un diviseur ديال ان. c'est-à-dire ملي نديرو لو ريست دو لا ديفيزيون اونتيير ديال ان مع ام خاص تعطينا زيرو. خاص يعني راه قابل للقسمه، يعني خاص يخرج لنا زيرو. ديك الساعه راه كنقولوا بانه راه ديفيزور. دونك سي بون، عرفنا كيفاش غادي يدير لا كونديسيون ديالته، كيفاش غيتحقق لينا من. ولكن اشنا هما دوك الارقام ولا الاعداد اللي غناخذوا اللي خص يدير ليهم التيست ويدير ليهم لو ريست دو لا ديفيزيون اونتيير ديالهم مع ان ويشوف واش يساوي صفر. اذا كان يساوي صفر غيافيشيهم، الا ما كانش كيساوي صفر ما يافيشيهمش بيان سور. دونك باينه اصلا لا ريبونس باينه، هو ان غادي يتستي كاع من واحد، غيتستي من واحد حتى الان، حتى داك لو نومبر اللي دخلنا. مثلا عطيناه 6، خاص يتستي واحد ويتستي جوج ويتستي 3 ويتستي 4 ويتستي 5 ويتستي 6. غيتستي واحد غتخرج ليه قابل للقسمه، يعني غيافيشيه. هي جوج حتى هي قابله للقسمه غيافيشيها. 3 حتى هي قابله للقسمه غيافيشيها. 4 لا، كاين ان غيست ماشي تساوي صفر، دونك ما غيافيشيهاش. 5 حتى هي، و6 غيافيشيها حيت قابله للقسمه، دونك غيافيشيها. دونك دوما عطيناه 8 غياخذ من 1 حتى ل 8. عطيناه 10 غياخذ من 1 حتى ل 10. عطيناه 100 غياخذ من 1 حتى ل 100. دونك فهمنا بان هنا عندنا واحد لابوكل اللي غتبقى تاخذ واحد مثلا لانديس، وغتبقى تبدلو منين من 1 حتى الان، وان داخل يعني من 1 حتى الان بليس 1، حيت هي داك ان بليس 1 ما تيكونش داخل، كدير غير اللي قبل منه. ولا بوك اللي غناخذوه هي فور، حيت علاش فور؟ حيت عارفين لو ديبي وعارفين لا فان ديال. دونك ندوزو دابا نكتبو لا بروسيدور ديالنا. الوغ كنا كنقولوا ديف نسميوها ديفيزور. لارغيومون ديالنا اللي هو ان، قلنا دو بوين. دونك قلنا غنستعملوا واحد لا بوكل فوق لانديس اي ان رانج منين بادي من 1 فيرغول حتى ل ان بليس 1 حتى ل ان بليس 1. علاش ان بليس 1؟ حيت ان بليس 1 ما داخلش راه حتى الان، يعني من 1 حتى الان وان محسوب. دونك دو بوين غيتيستي دابا if n modulo i double égale à 0 2 points. إلا كان لو غاز دو لا ديفيزيون اونتيير ديال n مع i تساوي صفر، برينتي i برينت i. وإلا ما كانش ما يدير والو، برينتي ما والو. إلا ما كانش غيكمل لا بوكل ديالته. دونك سي بون، هادي هي لا بروسيدور ديالنا. نحاولوا نديرو نيكزيكوتوها. دونك انغيسترا نسميها ان طاب ديسكتوب. دونك دابا سي بون راه اكزيكيتات. دابا نعيطوا ليها ديفيزور ديال نعطيو مثلا 6. نورمالمون عندي شي مشكل. فين كاين مشكل؟ divisor is not defined. كاين مشكل غير في
في سميتو انا هنايا ما كتبهاش مزيان ديفيدور كتبت لها ديفيدور ديفيزور دونك فاش غنكزيكيتيها دابا تيكزيكيتا دابا غنعاود نعيط لها ديفيزور ديال اش ديال 6 دونك ها هي افيشي ليا 1 وافيشي ليا 2 وافيشي ليا 3 وافيشي ليا 6 ونعاود نعيط على ديفيزور 10 افيشي ليا 1 2 5 10 ديفيزور ديال 100 دونك سي بون افيشي لنا هنايا في ديفيزور 100 1 2 4 5 10 20 25 50 100 ندوزو دابا l'exercice 2 ديال les nombres premiers قال لك écrire une fonction et premier n qui permet ou bien qui retourne true si l'entier positif n reçu en argument est premier sinon elle retourne false يعني خصنا نكتبو هاد لا فونكسيون اللي غتخلينا واحد لو نومبر اونتي اللي هو n بوزيتيف وغترتورن ترو الا كان اونتي ولا ما كان ماشي اونتي فولس دونك باش اصلا شنو هو ان نومبر اونتي ان نومبر اونتي هو اي نومبر كيقبل القسمه غير على راسو ولا واحد كيفاش غنديرو التيست ديال واحد لو نومبر واش اونتي ولا لا غناخدو الاعداد من جوج واحد سا غيان نستعملو حيت اصلا كاع الاعداد تقبل القسمه على واحد دونك غنبداو من جوج يكون عندنا واحد الانديس اللي هو اي وغيبدا من جوج حتى الان وغيبقى يتيستي يدير لو ريست دو لا ديفيزيون اونتيير ديال ان و اي وغيبقى يشوف الا لقاها تساوي زيرو في شي كا فشي وحده من هذاك من ايات اللي كاينين في هذاك الانترفال الا لقاها تساوي زيرو دونك غيرتورني فولس يعني بانه لو نومبر ديالنا راه ماشي اونتي ويلا الى كملهم كاملين وتا واحد فيهم ما كيقبل القسمه يعني تا اي من دوك الايات اللي كاينين في الانترفال ما كيقبل القسمه على ان دونك راه ترو الي لو نومبر الي اونتي دونك سي بون نبداو دابا في لا ريداكسيون قلنا خصنا اول حاجه نسميو لا فونكسيون def est premier ديال n deux points alors for حيت لا بوكل عارفين الديبي والفان ديالها for i in range منين باديه من جوج حتى ال n deux points if حتى عندنا واحد الكونديسيون هنايا if n modulo i double égal حيت بغا ندير واحد تيست ديغاليتي هنايا double égal à 0 2 points return false دونك الى لقى شي واحد كيقبل القسمه على n فهاد الايات من جوج حتى الان الا لقى تقبل القسمه على سميتو غيرتورني فولس سينو الا تيستاهم كاملين وكمل الفور كامله اش غيدير غيخرج من الفور وغيدير return true دير return true دونك سي بون سميت لا فونكسيون فور اي ان رانج غيبقى يتيستي كيكمل هاد الايات كاملين الا لقى شي واحد غير ريتورني فولس وغيخرج الا ما لقاش غيبقى يكملهم كاملين ويبقى يتيستي حتى يكمل هاد لا بوكل فور وغيخرج غيدير ريتورن ترو وغيرتورنيها دونك نيكزيكيتيو نيكزيكيتيو نديرو له ران نورمالمون هنايا راه ان ما داخلاش يعني نورمال يكون كانت داخله غيدير التيست هنايا وغيلقى ان لو ريست دو ديفيزيون ديال ان مع ان
غيلقاه تساوي 0 وغير ريتورني فولز. دونك ان راه ما داخلاش هنايا، واقفه عند من 2 حتى ان موان 1. دونك دابا نعيطو لا فونكسيون اي بروميير، نديرو مثلا ديال 10 نورمالمون كيقبل القسمه على 5، كيقبل القسمه على 2، كيقبل القسمه على ماشي اونتي. دونك ها هو افيشا فولس. دونك نشوفو دابا شي نومبر اونتي، نديرو اي بروميير، نشوفو 17 خصو نورمالمون افيشينا هنايا ترو او افيشينا ترو. نزيدو نشوفو تاني شي واحد بروميير اي بروميير اي بروميير، نشوفو 7 خصو افيشي ترو. دونك سي بون. بالنسبه لl'exercice 3 قال لك qu'il est le résultat des programmes suivants. دونك نحاولوا نقراو بروغرام 1 def affiché la fonction سميتها affiché ما عندها حتى argument. دونك عطاو الان عطاوها 1، دونك من هنا افيشا برينت ان ودير حداها اسباس، يعني غي افيشي 1 من بعد ان تولي فيها 2. دونك هادي لا فونكسيون ديف افيشي. دونك الوغ شنو غدير لا فونكسيون ديف افيشي اشاك فوا غنعيطو. دونك خلينا بلاتي ندوزو هاد ليطاب. دونك هنا عطاو اي 1 وقال لك وايل اي انفيريور و ايغال 5 افيشي، عيط على الفونكسيون افيشي. دونك في الاول اي شنو غتكون فيها؟ غتكون فيها 1 وايل اي انفيريور محققه. دونك عيط لي على افيشي غيجي غيدير ان ايغال 1 وغيبرينتي 1. دونك انا غتولي فيها 2. من بعد اي غتولي فيها اي ايغال اي بلس 1، اي غتولي فيها 2. دونك وايل اي انفيريور محققه عيط ثاني على افيشي او يعيط على افيشي ثاني ان ايغال 1 برينت 1، يعني غتعاود تحط ثاني 1. من بعد ثاني اي غتولي فيها 3 عاود افيشي ثاني غتافيشي ثاني 1 غتولي اي فيها 4 عيط لافيشي ثاني غتولي برينتي 1 ثاني اي غتولي فيها 5 وغيبرينتي 1 ثاني. الوغ الريزلطا ديال هاد البروغرام غيبرينتي 1 1 1 1 1 5 الوحدات. دونك دابا بالنسبه للبروغرام 2 بلا ما نحتاجش نكتبو ونكزيكوتيه باينه اصلا غير من القرايه باين. بالنسبه للبروغرام 2 عاطي هنايا ان ايغال ان فيها 1 ديف افيشي ديال لا فونكسيون فيها لداخل جلوبال ان برينت ان حداها اسباس ومن بعد دير ان ايغال ان بلس 1. واخا جينا لهنا ديال لا فونكسيون جينا لهنا عطى الاي 1 وايل اي انفيريور او ايغال 5 عيط لافيشي. دونك في اي 1 وكتبقى تزاد اي بواحد. دونك في اي ايغال 1 عيط لافيشي غيكون ان فيها 1 غتبرينتي 1 من بعد غتولي ان فيها 2. في الثانيه غيعيط ثاني لافيشي جلوبال ان اللي هي 2 حيت تبدلات وغيبرينتي 2. عيط ثاني لافيشي غيبرينتي 3 عيط لافيشي غيبرينتي 4 عيط لافيشي حيت عيط 5 المرات غيبرينتي 5. دونك من 1 الريزلطا هو 1 2 3 4 5 على اكزيكوتيو يعطيكم 1 2 3 4. دونك هذا هو الريزلطا ديال الاكزرسيس 3. Concernant l'exercice 4, nombre d'Armstrong, un nombre d'Armstrong n est un entier naturel pour lequel il existe un entier positif ou nul p, tel que la somme de chacun des chiffres de n mise à la puissance p est égale à n. Donc, شنو هو nombre d'Armstrong؟ إلا مثلا عندنا هاد 153 شحال فيه 3 الأرقام، فيه 3 لي شيفر. دونك الا شدينا 1 على بويسونس 3 زائد 5 على بويسونس 3 زائد 3 على بويسونس 3 لا سوميناهم غتعطينا نيت 153.
دو ميم هنا شحال عندنا من شيفر 1 2 3 4 5 6 عندنا 6 يعني على بويسونس 6 يعني كل شيفر على بويسونس 6 وصوميناهم خاص تعطينا هاد لو نومبر لوي ميم. بالنسبه لا كيسيون الاولى قالك écrire une fonction longueur n qui calcule le nombre de chiffres d'un entier positif reçu en argument. يعني هاد لا فونكسيون خاصها تحسب لينا لا لونغور ديال لو شيفر n. كيفاش غنديروا ليها؟ ناخذوا باينه هذه سهله، ناخذوا واحد لانديس نحطوا فيه واحد ونشوفوا الا كان هاد ان اذا كان كبر من 9 يعني في جوج الارقام نحاولوا نشدوا ان ونعاودوا نديروا فيه الخارج ديال لا ديفيزيون ديال ان مع 10 وان فوا درنا ديك لا ديفيزيون انكريمونطيو اي بواحد يعني غتولي فيه جوج يعني يرى فيه جوج الارقام وغنبقاو غاديين بحال هكا حتى تنوصلوا لان انفيريور 9 وغنخرجوا صغر من 9 يعني فيها غير رقم واحد صافي ديك الساعه غنخرجوا. دونك ندوزو لا ريداكسيون. نمسح هذه اللي كنت دايره قبيله. ديف لونغور ديال ان دو بوين دونك دو بوين شنو غنديرو؟ قلنا غناخدو اي غنحطو فيها اي غنديرو فيها واحد وغادي نديرو واحد الكونديسيون واحد البوكل هي راه بوكل وفيها كونديسيون يعني غتكون فيها وايل ان supérieur strictement à 9 يعني الا كانت ان كبر من strictement 9 اش دير ليا ان غيحط فيها ان division entière ديال n sur 10 و i غيدير فيها i بليس 1. دونك سي بون الا كان i راه فيها في واحد باش باديه الا كان n كبر من 9 يعني في جوج الارقام غيدير لا ديفيزيون اونتيير ديال n مع 10 وغيحطها في n نيت و i غتولي فيها جوج وغيبقى غادي بحال هكا. ما حد باقي فيه اكثر من جوج الارقام غيعاود يدير لا ديفيزيون ثاني وغي انكريمونطي وهما كينقصوا الارقام حتى كيوقف حتى كيوصل ان انفيريور على 9 صافي وكيخرج وغي ريتورني لينا return i. دونك نيكزيكوتيو الوغ نديرو لونغور نعيطو على لونغور ديال نديرو نشوفو ليكزامبل اللي عندنا ديال 153 عطانا 3 دونك دابا نديرو لونغور ديال 54 88 34 لي دو زيكزامبل اللي عندنا عطانا 6 دونك لا فونكسيون ديالنا خدامه مزيان. دابا ندوزو لا دوزيام كاستيون قال لك écrire une fonction puissance xp qui calcule x à la puissance p. دونك puissance x à la puissance p هاد لا فونكسيون شنو غدير؟ غتحسب لنا x à la puissance p و x à la puissance p هي x fois x fois x fois x fois x p fois يعني خصنا نبقاو ديما نضربو في x نضربو في x p fois يعني غتكون عندنا واحد لابوكل باديه من واحد تالين تال بي بليس 1 يعني بي بليس 1 ما داخلاش يعني من واحد تال بي غنبقاو نعاودو ناخذ ديما نضربو في اكس نبداو بواحد ونبقاو نضربو في اكس ونضربو في اكس ونضربو في اكس ونضربو في اكس. دونك سهله هذه سهله بزاف. دونك ندوزو لا ريداكسيون نسميوها ديف
def puissance x virgule p. alors دو بوين ناخدو واحد نديرو لا بوكل ديالنا فور عارفين البدايه وعارفين لا فان فور اي ان رانج من قلنا من واحد فيرغيل حتى البي بليس ان دو بوين. شنو غيدير؟ ناخدو شي مثلا شي فاريابل ونحطو فيها ناخدو ار مثلا ونديرو فيها ار ايغال ار فوا اكس، يعني اشاك فوا تبقى ضربنا ار القديمه فوا اكس وديما غتبقى تضرب في اكس، ديما غتبقى تضرب في اكس بي فوا، ولكن خصنا ار باش تبدا. يعني نديرو دابا نبداو ار فوا اكس، ولكن هنا خصنا نحددو نعطيو الار واحد لا فالور ار ايغال 1. دونك ديف بويسونس اكس بي غيعطي في الاول ار 1 اي غتكون فيها واحد. شنو غيدير هنايا؟ ار غتكون فيها واحد فوا اكس، من بعد المره الثانيه غتولي فيها ار غتولي فيها اكس فوا اكس، من بعد تولي اكس فوا اكس فوا اكس، يعني حتى يدير لنا بي فوا. دونك صافي وغير ريتورني return r. دونك نجربوها تاني، نعيطو على puissance هنا الماجيسكيل puissance قلنا نديرو 2 au carré 2 عندي بي فين كاينه بي هنايا درت بي مينيسكيل دونك بي ماجيسكيل نعاود نيكزيكيتي حيت قالوا لي بي is not defined. دونك نعيط على puissance ديال 2.2 دونك 4 مزيان. puissance de la puissance 3 نديرو 2.3 دونك 8. دونك خدامه مزيان. بالنسبه للكاستيون 3 المطلوب منا écrire une fonction chiffre ni qui retourne le ième chiffre du nombre entier n. بحال مثلا هنا عندنا هاد من عيطنا على فونكسيون شيفر هاد 54,834 اللي هو 548,834 بغينا لو دوزيام شيفر نورمالمون خص تعرفي لنا 3. الوغ شنو الفكره؟ شنو خصنا نديرو؟ خصنا نورمالمون نديكلاريو سميت لا فونكسيون، من بعد ناخدو واحد البوك و اللي باديه من زيرو وغتوقف عنداش غتوقف عند هاد جوج، يعني ونبقاو نديرو ان نديرو لو غيست ناخدو لو غيست ديال لا ديفيزيون اونتيير ديال هذا مع 10 و ان غتبقى تبدل اللي هو خارج ديال لا ديفيزيون ديال هذا مع 10 وغيبقى اشاك فوا تبقى داك الخارج والباقي اللي لقينا تبقى دير لهم الميزاجور على حسب البوكل شحال مره غتعاودها، يعني على حساب واش بغينا نديرو لا ديفيزيون دو فوا. الا بغينا الاول الرقم الاول غنديرو غير ديفيزيون وحده، الا بغينا الثاني غنديرو 2 ديفيزيون، الثالث 3 ديفيزيون، الرابع 4 ديفيزيون، الخامس 5 ديفيزيون، السادس 6 ديفيزيون، السابع 7 ديفيزيون اي اتسيتيرا. دونك باين الحل. الوغ نسميو ديف شيفر ان virgule i 2 points. alors غنحطو فور ناخدو واحد ام
in range من 0 فيرغيل حتى ل I حتى ل I دو بوان R بحال هاد ليكزارسيس فيتنا ديجا درناه تساوي ان R تساوي ان موديلو 10 و n تساوي n la division entière sur 10. alors هي لا فونكسيون ناخذ واحد مثلا بغينا حنا ناخذ الثاني عندنا واحد الرقم وبغينا ناخذ لو شيفر الثاني دونك غنديرو من 0 حتى ل2 يعني 0 و 1 يعني غيكون عندنا دو ديفيزيون غياخذ الغاست الاولاني وغياخذ الخارج الاولاني ديال لا ديفيزيون الاولى صافي ومن بعد نهاية الثاني غياخذ الغاست الثاني ولا ديفيزيون الثاني لا الخارج الثاني صافي وفي الاخر غيسالي فاش غيخرج من لا بوكل غيريتورني شنو غيريتورني ار دونك سي بون اكزيكوتيو alors on a un exécuté on a la fonction ديال chiffre ناخذ داك ليكزامبل اللي عندنا نيت اللي هو 548 834 فيرغول 2 ونشوف الريزلطة عطاتنا 3 دونك مزيان نعاودوها ونبقاو نجربو ناخدو 5 دونك عطاتنا 4 الا خدينا السادس هي عطاتنا 5 دونك سي بون خدامه. بالنسبه لا كيسيون 4 قالك écrire une fonction sans puisse np qui calcule la somme de chacun des chiffres de n mis à une puissance p. دونك باش نديرو هاد لا فونكسيون خاصنا اول حاجه نلقاو لا لونغور ديال ان غنعيطوا على لا فونكسيون لونغور ان باش حسبنا لونغور ديال ان من بعد خصنا ناخذوا كل شيفر ملي غنعرفوا لا لونغور يعني غناخذوا كل شيفر غندير واحد لا بوكل اللي غتبدا من واحد حتى لا لونغور ديال ان بلس 1 وغتبقى تهز لينا كل شيفر الشيفر الاولاني الثاني الثالث الرابع وديروا على بويسونس بي يعني غتعيط على بويسونس وناخذ واحد الفاريابل ونحطو فيها لا سوم دونك ساهله ندوزو لا ريداكسيون ديجا انا كتبتها هنايا ديف سون بويس ان بي خديت واحد اس حطيت فيها 0 وخديت واحد زد حطيت فيها لونغور ديال ان هي لا بوكل فور اي ان رانج من واحد حتى لزد بلس 1 يعني من واحد حتى لا لونغور زد بلس 1 ما داخلاش اكس غتعيط على شيفر ان اي يعني الشيفر الاولاني من بعد ملي غدوز الثاني الشيفر الثاني الثالث الرابع دونك ايغريك غدير فيها بويسونس يعني غتعيط على بويسونس ديال اكس ديال الشيفر اللي هزينا وديرو على بويسونس بي ونشدو ديك اس الاولانيه فيها 0 ونحطو فيها ايغريك ونبقاو نصوميو دونك في روتورن غنريتورنيو اس دونك نشوفو ليكزيكسيون اوكي alors نيكزيكيتيو سون بويس 153 3 نورمالمون خصها تعطينا 153 نيت
الوغ 153. دابا نشوفوا ليكزومبل الثاني اللي عطينا هما في سون بويس كونترول في سون بويس عندك 548 834 وسميتها 6 على بويسونس 6 خرجت لنا نفسها. دونك لا فونكسيون ديالنا صحيحه. ندوزو دابا لا كيسيون 5 écrire une procédure est écrire une procédure et Armstrong ان زعما واش Armstrong واش ان الى Armstrong ولا لا كي فيريفي سي ان entier positif est un nombre d'Armstrong ou non. alors باش نفيريفيو واش Armstrong ولا لا خاصنا نقارنوه مع مع سميتو خصنا ان نقارنوه مع لا سوم ديال البويسونس ديال ان. يعني نعيطوا لهاد لا فونكسيون اللي كتشد لينا كل شيفر بوحدو كترفعوا على بويسونس بي و بي اللي هي لا لونغور ديال ان و سميتو وغتقارنهم ليا. دونك ديك لا سوم اللي غتخرج هنايا غتقارنهم ليا. دونك هنايا اول حاجه غنديروها هي غنديرو داف اي Armstrong ديال ان. قلت لكم هنا من الافضل نبقاو نبداو بماجيسكيل دو بوين ناخدو بي نحطو فيها لونغور ديال ان من بعد اس نحطو فيها سوم بويس ديال ان فيرغول بي اللي هي لونغور. دونك شدينا بي حسبنا لونغور ديال ان شدينا اس هي سوم بويس ديال ان ديالنا على بويسونس بي اللي هي لونغور ديال ان. غنحطو واحد لا كونديسيون if s double égal test d'égalité ديال n دو بوين print حيت هي بروسيدور ماشي ما غترسورنيش لينا print n virgule et Armstrong. Else print n n'est pas Armstrong. alors c'est bon سالينا. نحاول نيكزيكوتي ونشوفوا الريزلت واش صحيح ولا لا. alors نعيط على هاد لا فونكسيون نكوبيها ونكوليها Armstrong وندير هنايا 153. دونك قالت لنا بان راه Armstrong. نشوفوا داك العدد الاخر 400 جو بونس 400 و 500
548 834 دونك حتى هو ضرب دونك سي بون. كلشي صحيح. يلا على بروشين ان شاء الله.